عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو هذا ما يكونش فرحان نهائيا تماما، وغادي نجمع فيه واحد المجموعة ديال الفيديوهات اللي كنت باغي نلوح، وكذلك يعني غنديرو وان شوت، زعما ما غاديش نقاد حتى شي حاجة في المونتاج فيه نهائيا، ما غاديش نقيسو. فهو هذا اللي بغيت نقول لكم. بغيت نجمع فيه فيديوهات ديال هاو تو اسكيب جولد، كيفاش دير تقييم خلينا من داك التقييم اللي كتعرفوا، كيفاش دير التقييم الذاتي لراسك الصحيح ديال بصح، كيفاش تعرف النيفو ديالك في ليغ اوف ليجندز كي داير. وفي نفس الوقت غندير فيه واحد الفيديو بحال اللي دار سليم السرو، اللي هو ماي رانكد لايف، يعني كيتشكى فيه من ديك ستراغلز اللي كتواجهو في السولو كيو. يعني ديك ستراغلز راه ماشي غير هو اللي جا ليه النحس ولا شي حاجه، لا فغي بصح في هاد الوقيته في الاخر في لافان د السيزون كيوقع شي مشكل. ما تقولش ليا زعما يعني ما عدا الا كنتي كتسميرفي في الايلو ديالك باش تكلايمبي، يعني صعيب وغادي نحاولوا يعني غير نعاود لكم غير قصتي. انا ما غادي نعطيكم لا حلول لا نصائح لا والو، يعني الا ما بغيتيش تسمعني كنتشكى عليك خرج من هذا الفيديو دابا، ما دير ليه لا لايك لا ديسلايك لا حتى لعبه، خرج. المهم الا بغيتي تسمع الستراغلز اللي كنواجههم حاليا، كما شفتوا من العنوان، علاش عندي 20% وين ريت بتويستد فيت وانا كنلعب به مزيان. فبقاو معنا حتى تشوفوا هذا الفيديو هذا. فوالا تاتا الانترو تاتا الانترو بقى فيها شويه د الماء هنايا، الماء ديال الشعر، فهمتي، كنقادو الشعر قبل ما نشعلو الكاميرا باش ما تشوفونيش، فهمتي، عندي الافر وداكشي. anyway فغادي نبداو في هاو تو اسكيب جولد. علاش ما درت هاو تو اسكيب جولد؟ انا نجيكم الصراحه خوتي، الصراحه كنضيع وقتي. اوكي كنضيع وقتي ياك، كنضيع وقتي باش نولي لاعب ديال ليغ اوف ليجندز مزيان، ونحط لكم محتوى زويون فلاشين ديالي. بوين فينال، بوين فينال، فهمتي. هادشي نابع من بزاف ديال الحوايج. اولا نابع من الحب تقول لي شنو كتحوي ليغ اوف ليجندز، نقول لك الحب ماشي هو الحوار، فهمتي. الحب هي تكون كتبغي واحد الحاجه كديرها، فهمتي. انا اي فيل سو جود انني ندير واحد البلاي مثلا نشاركو معاكم، فهمتي. انا كنت كندير هذا القلاوي هذا من 2016، فهمتي، عامين دابا. النهار اللي بديتو ملي كنت في سيلفر، اوكي، ملي كنت في سيلفر وكنت كنديرو غير بالتخربيق والنورمال جيمز، اوكي. وداكشي كان صادق ليا تقريبا اكثر من دابا. شتي الفيديوز ديال 30 ثانيه اللي كانوا في النورمال جيم ملي كنت انا سيلفر كيجيبوا الفيوز دابا في لاشين ديالي اكثر من اللي انا في الايلو ديالي في رانك سولو كيو بالطري هارد بكلشي. واخا انا ماشي ولد الحرام، اوكي، باش نقولها لكم واضحه، انا ولد الحرام. المهم انا فيا الفعال، انا شرير ماشي واحد السيد اللي هو مزيان، فهمتي. عندي الفعال، عندي قوالب، عندي كلشي، ولكن ماشي في هذا الدومين ديال ليغ بصفه عامه، وماشي معاكم نتوما فلاشين. anyway واخا يعني انا نجيكم لو بوين علاش قلنا هاد الهضره كامله. كنت ود الحرام في هاد الدومين، يعني في تويستد فيت كيفاش كنلعبوا كيفاش هذا، كنت درت لكم بحال فريسكو، فهمتي. كندير لكم انا بحال نايت بلو فريسكو دوك اليوتيوبرز الحامضين بهذا المعنى هادي. الا كنتي من الجمهور المتريكريتي دابا قول لي في الكومونتير لا كايجي يسمح لي نايت بلو ماشي حامض، فهمتي. ولكن انا عوض ما مثلا نايت بلو كيما بدا شحال هادي في الايامات الاولى ملي كان كيعطي غير النصائح ديال الجانجل، كان كيعطي داكشي على حقه وطريقه، كان يا سلام نايت بلو. ملي خسر هي ملي بدا واو ديس او بي وان شات ديس زمر الكحل، هو الشالنجر كيمشي يسمر في بهذاك الشيء، وكيبقى يدير لكم ديك المونتاجات الخاويين وهذوك البيلز ديالو، كتمشيو تقلدوهم في السولو كيو وكتخرجوا على عباد الله. غريفز بالسامنر ايري، واو. شي واحد بالدارك هارفيست، سوراكا بالدارك هارفيست كتوان شوطي بالبنانه، واو. وكتمشيو ديروا ديك القلاوي في السولو كيو كتخرجوا على كاركم كتبقاو في البرونز. هذا هو الجمهور ديال نايت بلو دابا حاليا، وكلشي كيتشكى منه. نهار اللي دار راسو غادي يخرج وغير باش يجيب الفيوز مره اخرى وعاوتاني يرجع لليغ، بنادم جالس كيسبو، جالس كيقول واو واخيرا ما غاديش نبقى نشوف هذيك العناوين ديال الكليك بيت، فهمتي. انا ما بغيتش نولي بحال هكا،
فهمتي. واخا تقول لي دابا راه هو عنده دي زابوني وعنده هذا، كنريسبكتي اون طون كان بيرسون، هو شالنجر كيعرف يلعب وكلشي، ولكن فين هو اللعب ديالك بعقلو، فين هو اللعب بعقلو بالسولو كيو وكذا. anyway هادشي ما بغيناش ندقدقو في نايت بلو، ما بغينا ندويو على حتى حاجه. دابا زيد كاسيدي البروفريسكو. اش كيدير البروفريسكو؟ كيمشي للكوستوم جيم اسيدي، كيجمع البرونز في الانمي تيم، وكيجيب 20 بلاط دايمن، وكيبقى يدير لكم ديك لي بيتس ديال القلاوي، وكيجيب الفيورز. هذه خطه، هذه بلان، فهمتي؟ هذه بلان كيفاش تشجع. وهادو اللي دويت لكم عليهم دابا، نايت بلو بروفريسكو كمثال، حياتهم الخاصه هذيك عندهم بوبليك ديالهم خاص بهم. انا قلت لكم دابا في هذا الفيديو هي كيفاش كنشوفهم انا اون طونك بيرسون، هي بوحدي، هي نظره شخصيه، فهمتي؟ هي نظره شخصيه. انا كنحترمهم، عندهم يوتيوبرز كبار، عندهم جمهورهم، عندهم طريقتهم في هذا، كما انا كنشوفها خايبه ولا ما عجبتنيش، كما شي واحد اخر حتى هو يقدر يشوفها مزيانه وكذا. anyway كون كنت انا بغيت ندير بحال هكاك، كون راه ما ضيعتش وقتي في انني نولي احسن. نهار على نهار كنحاول نولي احسن، اوكي كنحاول نولي احسن. والدليل دابا الا مشيتي للاو بي جي جي ديالي غتلقاني لعبت 1000 جيم في الجولد باش نخرج منه. وبنادم كيقول لي حنا وصلنا لو بوين 2 هي ديال هاو تو اسكيب جولد. بنادم كيقول لي كيفاش تاسكيبي الجولد؟ واش غتبغي انت تبغي شي واحد مثلا حاصل حتى لودنيه باش خرج من ديك القضيه، من ديك الوحله اللي كان حاصل فيها؟ 1000 جيم سي بزاف ان بروفيشنال اصاحبي، غير احترافيه تبقى 1000 جيم في ديفيزيون عاد تخرج منها، وفي الاخر تجي تقول في يوتيوب السلام عليكم هاو تو اسكيب هذا وكيفاش خرجت منها ايزي. ما خرجتيش منها ايزي الكذاب. واش فهمتي؟ هادشي اللي ما بغيتش نسمعو انا في لي كومونتير، وما بغيتش نحشم راسي مع عباد الله، انني نبقى نقول لهم اسكيبيت الجولد وانا بقيت فيه 1000 جيم وخرجت به ب 52% وين ريت عباد الله. واي واحد كيلعب المين ديالو على الاقل خصو تكون عنده اكثر من 52% وينريت، وانا عندي 52% وينريت. وتشوفوا كيفاش كانت هذيك الوينريت، وشكون حطوا معايا في دوك ال1000 جيم باش تبقى هذيك 52% وينريت اللي انا براسي ما كنحملهاش. وقسم لكم بالله ما كنحملها هذيك، نبقى نشوفها في البروفيل عندي 52% وينريت. يعني غير كتلعبها بالكونفليب، كتلعبها شديتي شي فين هي دين ما كاع. ها هي 52% وين غيت الخوت. شتي 52% وين غيت؟ ها خسرت عاوتاني، خسرت عاوتاني. راه جات 4 المرات في الراس. anyway راه ما كذبتش في هاد القضيه هادي. انوريكم خسرت عاوتاني. 5 في المرات كطيح في الراس، 6 في المرات كطيح في الراس، 7 في المرات كطيح في الراس. نجمه. اوكي هادي هي الكوين فليب امبريديكتيبل، ما كدير فيها والو. الكون فليب 50% واخا في الرياضيات هذه راه ماشي هي 50% كيتحكموا فيها بزاف د العوامل. ما غاديش نشرحوا اكثر في هذه القضيه، سيروا قلبوا عليها في جوجل الا بغيتوا. ولكن ملي تكون عندك 52% وين ريت في المين ديالك، وتجي تلوح فيديوهات في اليوتيوب باش غتحس، باش ماشي شويه د الكيلت كاين فيها شويه د الكيلت. وراه كنحس انا بهذا الكيلت صراحه لا، واخا ما نقولوش لكم انا هنا في الفيديوز ما تقدروش تشوفوه، ما كنقولش لكم في البوست ديالي في لاباج فيسبوك، ولكن انا كنحس به. يعني 52% وين غير راه ماشي شي حاجه، خصني كثر وكثر. anyway هذا ماشي هو الموضوع. زدتينا خرجت من الجولد وليت بلاط. كنت كنقول مع راسي منين غنولي بلاط غنولي نستريمي، غنولي نعطي نصائح، غنولي نعطي. دخلت للبلاط ديريكت للدايمن، ما كاينش تخرجيش. بغيت نولي دايمن ديك الساعه، ما كاينش ديك القضيه ديال نبقى نكذب عليكم نقول لكم ها كيفاش تواردي وها كيفاش لا. كان خصني مازال نزيد. شتي النهار غنولي دايمن ديال بصح
نقدر كاع نعتزل ليك كاع، انا نقولها لكم نعتزل كاع السولو كيو ونولي حاط معاكم غير صحاب السيلفر والبرونز والجولد. هاد الثلاثه هادو غنبقى نغرقكم نصائح، غنبقى نغرقكم نصائح وتريكس وكاع القلاوي اللي جمعت في السولو كيو ديالي من السيلفر للدايموند كامل غنحطها لكم في فيديوز ماشي سوق. يعني هذاك الشيء هذاك هو كان بلاني وتا دابا راه مازال بلاني. ولكن المشكل اللي وقع وهو لي بوين الثالث اللي رجعنا ليه، وعلاش عندي دابا حاليا اليوم شحال في الشهر شحال 20 في الشهر. قلت لكم علاش عندي 20% وين ريت بالتي اف اليوم اللي هي 20 شو تنبيع. علاش واش درتها خايبه؟ شتي غير الا درتيها خايبه، شتي غير الا فيديتي راه كيما قلت لكم قبيله، الا فيديتي راه عندك 50% وين ريت انك تربح. هذه هي النورمال، هي النورمال. سمعتيني؟ هي النورمال، يا انك تلعب خايب تلعب بوري. منطقه بليز حنا كنصوروا بليز. نحرك فمي غادي يبدا يضرب المنطقه. لا ما ضربش المنطقه. يلا 20% وين ريت. علاش عندي 20% وين ريت في 20 شو تنبيع في 20 شو تنبيع بالتي اف. واش كنلعبو خايب؟ والله ما كنلعبو خايب بالله. شتي راه من اصل نقولوا 40 جيم اللي لعبت هادو الاخرانيه ديال التي اف نقدر نقول لك في 10 جيم نقدر نقول لك في ديت جيم، في ديت جوج، في ديت ثلاثه كاع اربعه خمسه. شتي الاخر راه عباد الله وكتسالي بيرفكت كي دي اي. عرفتي شنو هو بيرفكت كي دي؟ هو ما متيش كاع وفي الاخر تتخسر. سي كوا سيت ميرد. راه انت عطيتي اكثر من جهدك وعطيتي زعما ماشي تقول راه ما كنموتش يعني راني كايدي اي بلاير كنرجع للور كنرجع للقنت. لا وداكشي بالريبلاي وبالداماج وبالسي اس وبالجولد اللي جمعتي وبالوارد اللي حطيتي وبكل شيء. راه درت اللي عليا وفي جيمز كنسالي بهم بالبيرفكت كي ديالي وكنخسر في الاخر. تقول لي لا حكا ما تسيطرش على داكشي ديال الدريك وداكشي ديال هاد. وفين وصلتي انت شي دريك والبوس كاع كيتشرشم دين مو وتقول لي وصل للدريك؟ وراه باينه اللي حيدوا البوس راه ياخذوا الدريك باينه. الوارد ما عندكش، سيبور ما عندكش، عباد الله ما عندكش. وشحال قدك تواردي انت الميد، تواردي انت البلو ديال الانمي تيم واش تم مسطين. نقول لك يعني ما يمكن شي حاجات ما يمكنش ديرهم بوحدك الا ما كنتيش انت خارج على ديك اطار ديك الايلو. غادي تقول لي تقدر مثلا انت السيكريجي دير 1 في 9 ولا ما كنتيش 1 في 9 راك انت والو في سولو كيو. لا اجي نقول لكم الا كان شي برو بلاير وتلقى يبقى يضحك عليكم بديك القضيه ديال انا ما كنتيش 1 في 9 صافي ما عندكش مع السولو كيو. هذاك هو السولو كيو. خاصك ديما تكون انت مقود في السولو كيو. وشحال قدك ما تكون مقود اول القحبه، شحال قدك ما تكون مقود غتكون مقود في الجيم الاولى وخسروها الزمن بوك، الجيم الثاني وخسروها الزمن بوك. عرفتي كيديروا لك بحال نقول لك شي كتكون انت مسمار كل جيم ياك مسمار. استنى نبرمو هاد الورقه هادي باش نعطيكم الميتافور ديال بصح. لا اش كيدير لك السولو كيو ديال مو. والدوبا راه قالها شي دوبا بي اللي مضفر في السولو كيو الملك السولو كيو اله ديال السولو كيو ديال مو داك دوبا. وقال لك السولو كيو غير بالزهر وبالزهر يا ولاد القحاب.
الا ما كنتيش كتسمورفي، الا ما كنتيش كتسمورفي في الايلو ديالك، والزهر اللي كيلعب، واش دينا واش تكرك، ما تجي تقول لي راك الا ما كنتيش مقود راك ما كتفرجش. هذا القلاوي انا نقول لك. هذا شو السولو كيو ديال مو كي كيدير لك كاع هاد الوقت ما بغات تبرني على دين ما كيدير ليها موزغ يعاود الكلبه ما نعرف. كتكون هاكا ياك مسمار. تخيلوا معايا ديال مقمقم ياك كيجي شي زامل كيخسرك ها الاولى ياك كيعوجها لدين امك، كتزيد تمسر طبون امك، تزيد مثلا تزيد تلعب فهمتي، كتلعب مزيان البيرفكت كيدي 8 سي اس في التيم فايت ديما حاضر، تتبقى تسبليتي، تتبقى تاخذ لي زوبجيكتيف التاورز. ها شوف يلا كيجي عرفتي المورال كيطيحوا لامك. ها والله الا لعبتي والله الا ربحتي وكتزيد مازال تزيد في الاخر شنو كتولي بحالهم، انت كتولي بحالهم من الاخر كتبقى تلعب مزيان تلعب مزيان واحد الوقيته صافي كطرخه كتولي في لوطو بيلوت. عرفتي شنو هي لوطو بيلوت؟ هي كتلعب وناشر بعقلك ما عاقلش على راسك فين كاع، الطنطون ديال دماغك ما مركزش على الشاشه، يا اما مزيكا يا اما كتفكر في شي حاجه ان ريل لايف ولا والو الجيم كتمشي كتولي هاد سي كدير شويه من هنا شويه من لهي كتكانكا ما كتحضيش راسك في اللين كتاكستندي مره كتدخل على شي حاجه ما خصكش تدخل فيها شي اونكاج ماشي هو هذاك نسيتي شي حاجه من هنا من لهي. هذا هو الاوتو بيلوت وهذا هو التيت. هادشي كاين ومعروف. دابا انا علاش عندي 20% وين غيت؟ علاش انا نقول لكم دابا علاش عندي 20% وين غيت؟ تنلقى لي زائفكا كنلقى لي زائفكا فهمتي، كنلقى لي زائفكا كنلقى الفيدرز كنلقى ما تقولش هي الفليم في الشهر سلاش ميوت اول كل جيم سلاش ميوت اول كل جيم وحق رب هادشي اللي كندير انا ما كنشكاش لا من الفليمرز ما كيعصبني حتى شي قرض تماك فهمتي. انا راه دوزت الجيمز دوزت 1000 جيم في الجولد اللي كيعاودوا عليه هو التوكسيك هو الطوب ديال التوكسيك وشحال تيلتيت فهمتي، راه ما يمكنش تزيد تيلتيني مازال صافي راه وصل ليا داكشي للطنطون ديال دماغي. المشكل اللي معايا انا هو هو بنادم تتلقاه مات عند سيبور والجيم كامله عنده زيرو اسيست زيرو ولا وحده ولا جوج. سي كوا سيت ميرد الصاد سي كوا سيت ميرد. تتلقى واحد تيلعب لك بنوتيجان كال شي واحد كيلعب لك جارفان اد سي تقول لي دوجي شحال قدك الدوجي معلم شحال قدك؟ راه كاينين بزاف كاينين عادات طول بيكس على الجي راه مارادونا. بقات لي جوج دقائق في الباتري انا نقول لكم علاش عندي 20% وين غير تسدين 4 كا دي اي تي اف. عرفتي شنو هي 4 كا دي اي تي اف؟ عرفتي شنو هي 4 كي دي اي ولا 3 كي دي اي؟ شتي دير 3 كي دي اي تي اف نزغرت لك وخاص تكون عندك اكثر من 50% وين غيتي. الا درتي 3 كي دي اي تي اف في المين ايلو ديالك راك ما كتسمر ما والو كتلعب مع اللي قدك وكدير 3 كي دي اي 4 كي دي اي سدات مادام. تقول لي لي زوبجيكتيف على التيم ديالك ماشي عليك انت بوحدك. تقول لي على السي اس وعلى لا الضرب وعلى الدماج هذاك هو اللي عليك وهذاك هو اللي كنديرو انايا. باش ما تجيش تقول لي مثلا انت وليتي ما نعرف شنو وليتي جولد نيك مك الا قلتيها بحال اللي خلى هذاك الوجدي في ذاك الفيديو راكم عرفتوه دوبل اكس كما خلاها نيك مك الا قلتي لي انا جولد غير حيتاش كنت بلاط وبديت نستراغلي في اللو بلاط ونرجع دابا جول. نقدر نرجع جول الا رجعت ليه هذا الفيديو غيبقى شاهد على انني تنجي بلاط 3 تنحوي دينهم في اللين في الجيم فين ما كنتي بلاط 3 ويرجعوني انا جولد. مصيبك حلا ما كدير لا بيدك لا برجلك تتلعب مقود 4 كي دي اي. واش تبغي تسطيني انا ولا غتسطي شي واحد اخر؟ 4 كي دي اي سير في او بي جي جي ما كيلونوها لك لا بالحمر لا بالصفر لا بالكحل كيلونوها لك بالزرق عباد الله بالزرق. الزرقاء موراها هي الليموني والزرق والليموني راه سميرف الا درتيها في كي دي اي ديالك راك سميرف. وانا كيبان لك لا لاست 20 جيمز 4 كي دي اي بالتي اف. شحال الوين غيت عباد الله 20%. علاش 20% علاش
وكتبقى تقول راني ضيعتها، وما كاينش ضيعتها، ما كاينش ضيعتها. الشيء الا قلت انا ضيعتها غنظلمت راسي، ما ظلمتش شي واحد اخر. يعني وي باقا لي 51 ثانيه ويقطع هادشي اللي بغيت نقول لكم. وهذا الفيديو غيبقى شاعل، غيبقى في التاريخ، غيبقى في اليوتيوب، غيبقى في كلشي. هادي الداون فول ديالي من شهر واحد ملي كنت كنرانكي. هادي هي 20% وين غيت. يعني الا طحت جولد ولا شي حاجه تفكروني راني بلاط، فكروني راني كنحارب في جهدي انني نولي تي اف مزيان، فهمتوني؟ يعني هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. يعني ما هاد الفيديو هذا يعني بيني وبين راسي، بيني وبين راسي كنكليري فيه سميتي ولا كنكليري فيه. ما عرفتش غير كنقول لكم باللي راه درت واحد الحاجه، درت واحد المجهود في الاخر ضعت فيه هكاك. هادشي اللي كاين. هذا هو هاد الفيديو هذا. يعني ضيعت وقتي جهدي في هذوك 20 جيمز الاخرين اللي درت بالتي اف 20%. هادشي اللي كاين. يعني التقييم الذاتي الا بغيتو تعرفوا راسكم شوفوا مع من كتلعبوا. الا هذاك اللي كتلعب ضده دائما حويتيه ودائما الاخر حويتيه، عرف راسك راك دايما واخا تكون في البرون.